أهلا بكم مستمعينا ومستمعاتنا في كل مكان إلى أول عدد من ضيف الصباح لهذا الأسبوع عبر أثير القناة الأولى. بداية أسبوع موفقة للجميع. اليوم الموعد سيكون اقتصاديا مع نشاط مهم على مستوى مجمع صنع على إشراف وزير الطاقة، وإضافة إلى مواعيد اقتصادية أخرى. وغدا المركز الدولي للمؤتمرات في سياق متصل باقتصاد الطاقة إلى حد ما سيكون على موعد مع الطبعة الأولى للصالون الدولي الأول للتكييف والتهوية وكل ما يتعلق بهذا الاختصاصات في سياق التظاهرة. نسعد باستضافة منظمة التظاهرة السيدة سميرة لبيب. سيدتي أهلا بك. أهلا بك، شكرا على الاستضافة. شكرا على قبول دعوتنا سيدتي الكريمة. إذا الصالون دولي أول للتهوية والتكييف كذلك، وفسح المجال للمؤسسات الوطنية خاصة العمومية والخاصة للمشاركة وعرض خدماتها في مجال التبريد. ما أهمية هذه الطبعة الأولى وفي أي سياق تأتي سيدة لبيب؟ الطبعة الأولى تاع هذا الصالون أهميتها تكمن في أنه هناك راح نديروا ان بي تو بي الشركات مع حتى شركات الجزائرية، وهناك شركات أجنبية اللي رايحين يعرضوا آخر التكنولوجيات في هذا المجال، ويكون بيناتهم تعامل في هذا المجال. طيب، تعاون خاصة وأنه اقتصاديا ندرك بأنه أهمية التكييف المركزي سواء في البنايات أو في المؤسسات الصناعية أو في المصانع وغيره قد تشكل أحيانا فارق كبير سواء في الإضافة الإيجابية أو خسارة هذا المجمع في اقتصاد الطاقة. هل سيرعى الصالون هذا الجانب نظرا لأهميته اقتصاديا اليوم، خاصة وأن الجزائر تتكلم كثير على اقتصاد طاقة والنجاعة الطاقوية وترشيد استهلاك الطاقة السيدة؟ هذا هو الهدف من هذا الصالون، لأن عندك on va donner un exemple تاع la climatisation centralisée. نقدروا à part le fait que هذا le volet هذايا يكون c'est un confort pour une entreprise ou là pour une industrie, mais يكون في اقتصاد الطاقة. La climatisation centralisée c'est رايحة في مجال اقتصاد الطاقة. وعندك aussi tout ce qui est chauffage، باسكو رانا نشوفوا هناك حوادث مع لي شوفاج اللي كاينين او نيفو تاع لي ميزون على جال الغاز اختناقات كبيره. دونك لو شوفاج سنتراليزي ما يروحش في هذا المجال، باسكو ما يمشيش بالغاز. عندنا الغاز، عندنا الماء، وعندنا الكهرباء. تما ديجا التسيير يكون مركزي في البنايات. فوالا، التسيير يكون مركزي ونيفيتيو بزاف لي زاكسيدون. أذكر فقط بأنه هذا المحور تاع الاختناقات والغاز كان قبل أسابيع قليلة في صلب يعني تظاهرة اقتصادية أخرى بالمركز الدولي للمؤتمرات دائما، والتي شهدت عدة مشاركات نوعية لمؤسسات جزائرية ومراكز بحث علمية. وكنا وقفنا بالمناسبة سيدة لبيب هناك عند أحد المشاركين وهو مركز تابع لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي، وكان دار ديمونستراسيون يعني عرض لنموذج ينتظر التجسيد على أرض الواقع، لأنه سيقضي نهائيا على الأقل يحد من مخاطر اختناقات الغاز والحرائق. نعم، donc ils ont expliqué l'importance le chauffage et les accidents qui peuvent engendrer, parce que عندنا بزاف هاد الحوادث. لهذا حتكون معنا في هذا الصالون الحماية المدنية باش تتكلم على l'importance تاع le chauffage et les accidents que ça engendre. أهمية التدفئة وأهمية الصيانة والتركيب، خاصة في ظل تواجد كثير من الدخلاء على هذه الاختصاصات عبر الوطن. الحماية المدنية ليست الشريك الواحد في الموعد الاقتصادي الذي ينطلق غدا ويدوم 4 أيام. السيدة لبيب، عن اقتصاد الطاقة أبقى أتحدث، وهي النقطة التي تهمنا عمليا، واليوم نتكلموا على بعض على الأقل المقاولات أو بعض المشاريع الصناعات الغذائية وحتى غرف التبريد. والجزائر تحصي خسائر بأزيد من 35% وفق أرقام بعض الاقتصاديين والمختصين في غرف التبريد بسبب عدم التحكم في هذا يعني التجهيزات. ما أهمية التي تعطيها أو يعطيها الصالون لهذه النقطة حفاظا على الاقتصاد، على السلع، على المنتوجات؟ Alors on fait appel à tous les professionnels والناس اللي تستعمل هاد غرف التبريد باش تجي وتشوف كيفاش تستعملها وشنو هما لي نورم ديالها، باسكو
la mauvaise utilisation الاستعمال السيء ينجم خسائر كبيره على خاطرش بالك ما يعرفش وش هي لا بون تمبيراتور اللي يديرها فيها. كما نقولوا اقتصاد الطاقه لازم عندنا يريح نقعدوا باللي عندنا دي كوبور ديليكتريسيتي دونك كي ما نكونوش ايكيبي بدي جروب الكتروجين تما يكون هناك خسائر كبيره. لازم الناس تعرف الاهميه باسكو عندنا الاقتصاد ديالنا يصدر ويستورد وإلا ما كانتش عندنا une bonne utilisation des chambres froides تما كاع واش نجيبوا ولا واش نبعثوا يقدر يخسر. والخسارة ليست هنا فقط سيدة لبيب، لأنه حتى في حال يعني تعطل تزويد بالكهرباء وإعادة تجميد هذا المواد تنتج عليه خسارة أخرى هي الأرواح والتسممات، وكثيرة هي التسممات التي نشهدها في كثير من المناسبات خاصة في فصل الصيف. ما الأهمية التي يوليها الصالون لهذا النقطة حفاظا أولا على صحة المواطن وتعزيزا لثقافة هذا التكييف المركزي والتهوية المركزية تجنبا لهذه الحوادث المسجلة؟ يعني كما قلنا لازم الناس تجي وتفهم الأهمية. عندنا شركات اللي حتتكلم في هذا المجال، هناك محاضرات، هناك كاين دي اكسبوزيسيون عرض تاع المواد التجهيزات الأخيرة في التكنولوجيا اللي لازم الناس تجي وتشوفها. سي ان ابيل او بروفيسيونيل باش يعرفوا كيفاش يوتيليز هاد لي تكنيك لي نوفيل تكنولوجي باش نيفيتيو هاد الخسائر كو سوا الماديه ولا البشريه. على خاطرش كيما نقولوا في فصل الصيف كي تروح زعما الالكتريسيتي هناك انقطاع في الكهرباء نقدروا ما نفيقولهاش الا ما كانش عنده ان جروب الكتروجين كي برون لو رولي اي كو لا بيرسون ما فاقتلهاش وتعاود تولي الكهرباء في الليل ولا ونخرجوا السلع للسوق الناس تقدر تموت. ما لازم نكونوا بيان ايكيبي ونعرفوا لامبورطونس دو سي ايكيبمون اي لوتيليزاسيون ديالهم. سي بور سا كو المعرض ديالنا راهو هنا مفتوح باش الناس تعرف كو سا سوا دون لاسبي تكنيك pour l'industrie ou la sensibilisation par rapport aux conséquences تحسيس les conséquences اللي يقدروا يكونوا. ما يتعلق بجانب المباني والمشاريع المساحات الكبرى السيدة لبيب هي الأخرى المعنية بقضية التكييف المركزي خاصة لأنه في عدة مشاريع، لكن عندما تغيب مركزية في التكييف والتهوية والتبريد وغيره سيكون في استعمال أكثر للطاقة وتبذير أكثر لهذا المنتوج. والجزائر اليوم تراهن من خلال مشاريع واستراتيجية وزارة الطاقة بدرجة أولى ومختلف الهيئات على الاقتصاد في هذا الشأن تجنبا للتبذير المسجل عبر المؤسسات سواء كانت عمومية أو خاصة وحتى في الاستهلاك الفردي. ما أهمية هذا النقطة في سلسلة محاضرات ومشاركات صالون سيداك غدا؟ غدا كي افتتح المعرض كما قلنا عندنا عارضين للسلع للتجهيزات الأخيرة. Donc c'est beaucoup plus dans la climatisation centralisée, le chauffage central. Le but dialogue c'est à part le confort, c'est la protection et c'est la diminution de la consommation de l'énergie. Voilà. Alors la maintenance est plus facile. Dans l'aspect esthétique, au lieu qu'on a des blocs à l'extérieur, donc c'est centralisé. C'est des groupes qu'il y a que ce soit sur les immeubles ou là sur les usines. Donc l'utilisation de la climatisation centralisée, elle est mise à part confortable et esthétique avec l'aspect énergie de l'économie de l'énergie. تستطاع بسبب ربما كثير من المؤسسات او الادارات او المصانع التي نشاهد السيده البيبي انها تجهز بعدد كبير من المكيفات والمبردات يعني وتكون بطريقه عشوائيه احيانا حتى في المباني والبنايات. التكييف المركزي هنا تكمن الاهميه تاعو في توجيه الطاقه وتعديلها بصوره يعني مضبوطه ودقيقه تجنب التبذير. نعم هذا هو الهدف من التكييف المركزي. على خاطرش التكييف هذاك دوميستيك عندك كل واحد عنده واحد
ما ننساوش بلي بلادنا سي ان بيي شو، دونك كي نلحقوا في فصل الصيف الناس تستعمل بزاف البراد. باغ اكزومبل كي ما تكونش اون كليماتيزاسيون سنتراليزي، عندك كل واحد كيفاش يدير لا تمبيراتور. دو لي كومبان دو سنسيبيليزاسيون اللي ديرها سونالغاز تقول لك ما لازمش تحطوا البراد ديالكم ديروه في 25 درجه او ديروه هذه سي بور ايكونوميزي دو لينيرجي. مي لو كان جات عندنا لا كولتور تاع لا كليماتيزاسيون سنتراليزي اون نوري با ce problème parce qu'il y aurait une économie d'énergie. Mais ça reste que l'économie, la climatisation centralisée في البلد ديالنا اي رايحه vers les industries ou les grandes structures. الصناعات ماهيش رايحه في الدوميستيك، يعني المشاريع الكبرى المجمعات وغيره. ناقصين هذا الجانب يعني ناقصين. وشنو عندك دركا لي بروموتور ايموبيليي المقاولين راهم يروحوا في لا كليماتيزاسيون سنتراليزي. دوك كي تروح في لي بروموسيون جدد عندك لا كليماتيزاسيون سنتراليزي. on n'est pas encore arrivé البنايات اللي رانا نديرو فيهم زعما ناخذوا دون لو كادر سوسيال ولا سوسيو بارتيسيباتيف. مازال ما عندناش هذيك لا كولتور تاع نديرو كليماتيزاسيون سنتراليزي. هذه ربما رجع السيد البيب الى تكاليف، لانه التكييف المركزي والتهويه المركزيه بحاجه الى ارصده ماليه قد يتكفل بها متعامل اقتصادي او مجمع صناعي او مقاول، لكن انسان ربما تجي غاليه بين قوسين ربما يعني تقدر وي صح تقدر تكون في التكاليف غاليه ولا كي نقولوا في الشوفاج سنترال تجي غاليه. بصح كي نشوفوا باللي كاين ناس راهي تموت على جال هذه، دونك جو بونس كو la valeur humaine est plus importante que. طيب على ذكر هذه القيمة وفي فعاليات التي تمت قبل أيام قليلة فقط في مجال يعني الحرائق والتدفئة يعني اللي كان بالمركز الدولي للمؤتمرات، هل تم استقطاب فعلا متعاملين جزائريين؟ هل في كان توجه أو اهتمام لاستغلال الفرص التي تم عرضها آنذاك؟ لأنه كان في بعض المنتجين المحليين خاصة بما فيه أصحاب شراكات أجنبية سواء في أوروبا أو آسيا وغيره، لكن هل كان في استقطاب للمتعاملين أبدوا اهتمامهم لاستغلال تلك التكنولوجيا التي تم عرضها قبل أيام السيدة البي؟ نعم كان إقبال كبير، والناس راهي تروح في بدات تكون عندنا لا كولتور هذيك الناس ثقافة تاع واسمو تاع لا سيكوريتي تاع على جال الحرائق على جال باسكو الناس فهمت باللي la protection de la personne est la plus importante en ce moment. دونك كي درنا هذاك الصالون الناس كانت عندها اقبال كبير، والناس فهمت لامبورطونس، والمصانع ورجال الاعمال فهموا باللي سي تري امبورطون. طيب ونحن في الاسبوع الثاني من دورة فيفري 2019 للتكوين المهني، ما نصيب الشباب المهتم بهذا الشأن السيدة ربيب؟ ونحن نعرف بأنه مشكل الجزائر اليوم في جزئية من جزئياتها على كل متعلق بنقص المختصين في مهن التكييف والتبريد حتى والصيانة وغيره. هل في فضاءات خاصة لهذا الشباب الراغبين والذين ندعوهم بالمناسبة للتوجه للتعرف على المتعاملين العارضين في هذه المناسبة؟ بيان سور كي راهي معانا ليكول دو فورماسيون تاع الفخوا في الصالون موجوده وتفتح ابوابها. تقصد مركز تكوين لبيرموندريس للتبريد، وتفتح ابوابها للشباب اللي يحبوا يتخصصوا في هذا المجال، وهناك شركات اللي تقدر تدي هذا الشباب اللي عندهم من فورماسيون يكون في ستاج ولا في le recrutement. Donc on fait appel à ces jeunes qui veulent se spécialiser في هذا المجال، يجوا يتقربوا من التكوين المهني هذا اللي هو فاتح ابوابه. يا دي بورت اوفيرت دي فورماسيون التي تدوم 4 أيام. 4 أيام من 4 إلى 7 مارس. طيب خارج هذا الإطار سيدة ربيب، لأنه الحديث بحاجة إلى تفاصيل وفيها جوانب تقنية ربما سنطرحها على المختصين لاحقا، لكن عمليا في ظل هذا الرهانات، وهي طبعا أولى أذكر بها الموعد الدولي الخاص بالتكييف والتهوية والتبريد، هل فيه استقطاب لمؤسسات وطنية؟ لأنه اليوم ندرك بأنه كان فيه غزو لشركات أجنبية بدرجة أولى، وفيه
تمكن لهذه الشركات الأجنبية في السوق الجزائرية في مجال التكييف المركزي، هل في مؤسسات وطنية عمومية وخاصة يمكن أن يراهن عليها في أن تكشف عن خدماتها أو قدراتها لتوفير هذه الخدمة مستقبلا؟ سيدة لبيب. نعم، هناك شركات اللي أي حاضرة في المعرض، شركات وطنية عمومية وكاين خاصة اللي راهي في مجال تاع لا برودكسيون ناسيونال، إنتاج وطني. إنتاج وطني. عندك لونيام اللي راهي حاضرة معنا، عندك كوندور، كاين ألوميوم. مؤسسات متعددة أدرك على كل حال، كلها على طبيعة المنتوج، لأنه لهذا اليوم هو تحسين وتوفير وتسيير منتوج وطني 100%، ولو نسبة اندماج تكون فيها الجزئية الجزائرية أكبر من الشركة الأجنبية. ما هو في مؤسسة وطنية مشاركة تعزيز المنتوج الوطني؟ نعم، هناك شركة وطنية. طيب، إجمالا إذن عليها سيكون غدا السيدة لبيب من خلال فعاليات هذا الصالون، وتبادل الخبرات هو واحدة من الجزئيات التي نراهن عليها اليوم، لأنه نفتقد في بعض الأحيان إلى هذا الخبرة. قد نتمكن من يعني الحصول على الماكينات أو الآلات سواء بالاستيراد أو الإنتاج، لكن ما الأهمية التي يوليها الصالون للخبرة؟ لأنه الخبرة ونقل التكنولوجيات الحديثة تبقى جزئية مهمة. هل تولون تفاصيل مهمة لهذه النقطة؟ نعم، هناك تفاصيل مهمة لهذه النقطة، لأن هناك شركات اللي عندها تكنولوجيا حديثة، وهناك شركات وطنية ثانية اللي عندها هذه التكنولوجيا، ثم هناك تبادل تكنولوجيا بين الشركات. طيب، طبيعة هذه التكنولوجيا ذات يعني خبرة جزائرية. هناك اليوم تطبيقات لبعض الشباب سيدة باجتهادات لشباب جزائري مختصين في التكنولوجيا الحديثة يسعون إلى إبرازها ووضعها أحيانا عبر تطبيقات الأب ستور أو حتى اقتراحها هكذا، يعني من باب المبادرة. هل في تفكير على هذا المستوى في الصالون مثلا لاستقطاب هؤلاء الشباب كي يعرضوا هذا الأمر على مؤسسات؟ لأنه الفرصة هي ليس للعرض فقط، لكن إشراك هذا الشباب، تقديم إضافة لحاجياتنا الوطنية، توظيف، لماذا؟ نعم، في هذه الطبعة الأولى عندنا عروض وعندنا محاضرات، ورانا في الطبعات الجاية إن شاء الله on va introduire le trophée de l'innovation. ثم الشباب اللي عندهم اللي يقدروا يديفلوبيو اون تكنولوجي ولا يديفلوبيو ان بروسيسوس، يكون عندهم المجال باش يعرضوها على شركات اللي تقدر تعاونهم على يعني كومون ديراج سي بور ديفلوبي لتطويره وديفلوبي لو بروسيسوس تاعو. كان سهل سيدة لبيب استقطاب مؤسسات الجزائرية في هذه الاختصاصات، ونحن ندرك بأنه في عدة علامات أجنبية يعني هي واقع في السوق الجزائري في مجال هذا الاختصاص، وهو التكييف والتبريد والتهوية المركزية. هناك شركات نتكلم عن جانب المنتوج المحلي، يعني هل كان سهل هذا الأمر؟ يعني ça n'a pas été vraiment facile، mais كانوا متجاوبين مع la thématique du salon. Ils étaient vraiment chauds parce que هذا الصالون c'est la première fois qu'il y a un événement pareil on a jamais. الطبعة الأولى وما كاش صالون واحد آخر اللي في هذا المجال. Généralement c'est des thématiques qu'on traite en général dans des salons du bâtiment ou là. Mais هذايا صالون مختص رايح vraiment dans l'aspect spécialité. طيب، على ذكر الاختصاص وقبل أن أختم اللقاء سيدة لبيب، ما أهمية النقطة أو الجزئية المتعلقة بالتبريد والتبريد المركزي خاصة، ونحن يعني قبل أسابيع قليلة إلى حين الله عز وجل من فصل الصيف، وكثيرا ما تسألنا كجزائريين عن سبب تلف عدة منتوجات بما فيها ربما التمر في بعض الأحيان. هناك من كان يتحدث على مشكل في سوء تبريد أو عدم الدراية أو تحكم في آليات تحكم في غرف تبريد، عدم ربما تركيبها أو صيانتها بطريقة جيدة. ما أهمية هذه المناسبة في استقطاب هؤلاء على الأقل للتقرب من المعنيين أولا، وربما اقتناص الفرصة في إطار جلسات B2B كما ذكرت؟ l'importance elle est dans الأهمية راهي في الناس اللي ما تعرفش اليوتيليزاسيون تاع هاد غرف التبريد. حنا نقول لهم رواحوا للصالون، لازم يتقربوا من الصالون باش يكونوا عندهم خبراء اللي يقدروا les orientent dans la bonne utilisation
ويوجهوهم وبوركوا با لا فورماسيون ديال هاد لي زوتيليزاتور بور ايفيتي لي بيرت هادوما تجرم خسائر. الخسائر الكبيره اللي راهنا اسكو سا انجوندر. السيدة لبيب سامرة منظمة الصالون الدولي الأول للتدفئة والتهوية والتبريد سباك 2019 غدا وإلى غاية 7 من الشهر الجاري بالمركز الدولي للمؤتمرات. عبد اللطيف رحال، شكرا جزيلا على قبول دعوتنا وبالتوفيق في معملكم. شكرا لكم.